السلام عليكم حبوباتي. اليوم راني كارهه شوية على خاطر سندس راهي قاعدة تسخر فيا، وانا من الصباح وانا ماشية ال magasin وجاية كارفور وانا نقول ما عقلي ما راش في راسي، راسي ما راش في عقله. المهم العجب ما عجبهاش. ايا ودروك راني ماشية نشري، عاود شريت لها الطوماطيش، قالت لي لا هذه طوماطيش ماشي قاصحة، جيبي لي واحدة اخرى قاصحة والله يجيب الخير. راني ماشي نشوف لها واحدة قاصحة وجبت لها الليم، قالت لي هذا ماشي ليم ماندالين. يا ربي عاود راني ماشية نجيب الليم وزيد سوجو كل ما نعرف العزرينه هذاك كاسي تاعهم. دوك البنات راني نتمشى وان شاء الله نصيب هاد الصوالح اللي راهم ان شاء الله هاد الخطرة التالية، خاطر راني غير ماشية جاية ماشية جاية. حشمت على بالكم هذاك اللي خدموا تما كاع حفظوني، ها كمارتي راها معروفة تما، قوة اللي راني ماشية جاية ماشية جاية. على بالك راني نهضر وحدين يشوفوا فيا يضحكوا تقول راه فهمني بلي راني نشكي. المهم بقاو معانا ربي، راني نتمشى كما راكم تشوفوا. هاي هادي هاني قريبه الكارفور ويا ربي. هاي مسكين هذا الشيباني راه قاعد يخمم، ما تخممش ها ولدي ما تخممش، الدنيا فايته. المهم شو هذا اللي قاعد يتقعر هذا مسكين. المهم هذاك هو اللي جبته قالت لي عليه سندس ماندارين، وانا وين على بالي والله. حنا عندنا اللي مخضر لا ها هو هذا كم تشوفوا. يا نمشي بسم الله، افتح يا سمسم. المهم ها هو هذا رحنا جينا، ها هو هذا اللي، ها هو هذا اللي نزيد نمشيو نشوفوا السجوك تاعها فره. بقاو معنا على بالكم انا خاطرني ما نعرفش نصور وغير سمحوا لي. فره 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 يا ربي. ها هو داك، قعدوا معايا هذا السجوك تاعهم كيما راكم تشوفوا. مانيش قاده حتى نرفد، سمحوا لي حبوباتي. راني نحوس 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 لازم نجيب هذا الطون. لا لا هذا ما نبغيوهش يا ربي، لا اسم نشري اسم نشري اسم نشري. تلفت لي والله لا ريحه تلفت لي. صحابو هنا ما كان والو غير تفيش صاي ما كان والو. نمشيو داغي cosmétique نمشيها les couches صوالح. انا خصني نشري ايه صاي بان لي normalement راني شاريه كلش. عبالك ريحه تلفت لي. المهم مشيت البيت شريت هذا السجوك كنت تشوفوا الليم. ان شاء الله ما نكونش نسيت حاجة يا ربي، ما نكونش نسيت حاجة. فرماج مانيش عارفه فرماج واش نجيب لها، ريحه تلفت لي فرماج parce que مانيش عارفه انا هذاك الفرماج اللي تاكلوه هي كش عامل. ريحه تلفت لي، تخاف نجيب لها هذا نحسبوه فرماج ويكون label تاعنا تاع الجزائر. هيا نسعاق معكم ودو كاع فرماج. بقاو معايا حبوباتي، راني قابضه بيد وحده كي الحماره باش نحط في السلة. لا حنا les Algériens راكم عارفيننا منرفيين وحاطين هاد الصوالح ما نتعلموش. ايا c'est bon يبان لي صاي انا كرهت خارجه. البنات الطوماطيش قالت لك كاين 100 نوع تاع طوماطيش هنايا، شوفوا بالك. قالت لك خصها وحده قاصحة، راني ماشية وقشت نوريكم دقيقة. السلام عليكم، ها راني مشيت شريت حاجة. شوفوا شريت كاطو، شريت الليم، شريت هذاك السجوك كي pâté تاعهم، شريت زيدو شريت نسيت ايه طوماطيشات قاصحة هكا نعصر فيها على بالكم باش نشوفها est-ce que راه قاصحة ولا لا. هبلتني سندس هبلتني. المهم. وان شاء الله هاد الخطرة تكون اخر خطره نسخر فيها، parce que كرهت والله. déjà داك بدو غير يشوفوا فيا وشغل شفتهم باينة باللي هما انا مانيش عارف، لا ماني عارفه، تلفت لي. صح، الواحد قال لي خاصك مساعده، وقلت له لا، صدني مانيش عارفه وماني فاهمه تو راني حابة نشري. ايوا هذا غير باش سندس ترضى علينا، غير باش déjà. علاش راني عامله هاد bavette؟ كرهتها، السخانه والغمه. المهم راني نتمشى، شوفوني دايرت هكا كي ال sac. راح قربنا ندخلو نوصل الحانوت، هذه هي، قعدوا معايا. شوفوا سندس خاصها اليوم بانت لها، سبحان الله، بانت لها طيب النوم، سبحان الله، اليوم جاها على الطياب. نضاري على بالك لا نشريو، بصح اليوم بانت لها على الطياب. هي مش عارفه، دوك نشوفوا واش مرة ماشية دير لنا. ايه بقاو معنا، déjà راني قريبه نوصل للحانوت، دوك نشوفوا واسم راها ماشية دير لنا. هيا وصلنا للحانوت. راني وصلت للحانوت تاع سندس، كما راكم تشوفوا كوزينه. شا شريت؟ شرينا هذه باش نتقهووا بها، ها هو الليم. لا هذه طوماطيش قاصحه، جبتها قاصحه، تعرفوا شنو هي قاصحة؟ ها ها ها, ها. المهم هذه نسكافيه ماما تحبها. زيدوا اسم هذا، ايه الليم. هي مهم الليم سوجود، ها هو الليم كما راكم تشوفوا. وهيدي الحمقاري ها طيب لنا، طيب لنا في الحانوت. قالت لك اليوم جا بخاطرها طيب هي، سبحان الله. لكم المنامان من ايديا غادي تاكلوا صباعكم. لازم بديت الفيديو كاع. بديت الفيديو. ديري القناة غزلان. وسميه جبتي الملح؟ يا ربي عند جارنا نطلب عليه الملح، نطلب عند جارنا، ما كانش، ما قلتوليش الملح. وباش ندير انايا؟ نديرها مسوسه انايا، نمشي لعند جارنا نقول له ملح الله يحفظك، جيبي لي الملح. غزلان الملح ما كانش. يا ربي يعطيني الصبر يا ربي. اسمع المراجع هنايا déjà سكر بلاصة الملح معليش ناكلها حلوة بنينه، تجي بنينه. ما تمشيش تسخري باينة، باش ما تمشيش تسخري. هي صاي دوك نمشي عند جارنا نطلب عليه ملح. راني ماشية، راني حشمانه، راني ماشية نطلب على جارنا. مرحبا ابي لطفا 12 12 12 12 12 12 12 pardon. يا ربي. ها؟ Yine getirsin. تمام تشكري. هاني جبت باش نقول له 12، قلت له 12 باش تعرفوا العقل. هي سندس راه ديرنا الخلطة شغل تشكشوكه تاع l'Algérie، راك فاهمه؟ هذا منامان تشكشوخه ولا كش البصله هذا. اي ما فيش البصل بصح. هذا على بالك نصهم لاصقين ومحلولين. ايوا انا ما حليتهمش اختي، هما كذابين، هما يديروا لنا هكا البيض. بسم الله، درتها لكم بالفرم، اي درتها لكم بالفرماج و la sauce شغل شخشوخه، راكم فاهمين شخشوخه. يا صاي تبقاي طيبي لنا في الحانوت، صاي كل يوم تبقاي طيبي لنا في الحانوت. طيب لك علاش ما نطيب لكش عمري، ندير لك pain de mie ولا pain de mie. نموت عليه. يا عمري ها كيفاش جا؟ صح طفي هذاك الغاز. لا مازال ندير السجوك. ايه السجوك نسيت. هاي راه تاكل. كم عارفيني بلي انا نبغي نلحس المراق المراق المقالي. يا ويلي راسم تعرقت ماما. لا غير شوية تعرقت. هاكي حطي الشخشوخه تاع سندس. صح على تحطي هذاك التليفون روحي ديه. معليش لا باش نصورك زعما بان لك شغل راكي طيبين. انا كي كتصورني نحرك كلشي اليوم. نزينو نهار اليوم صحة عيدكم. اي فيديو ديري تغنينا هاد الاغنية. روحي مام ناكلو هنا، كلوا تما بعد اللي يجيو الناس. نضيفوهم معانا. شخشوخه جبنا السيميد، ها هو هذا، ها هو هذا، والخبز عاود كما راكم تشوفوا السيميد والخبز اللي يحب ياكل هذا الخبز هذا هو كما راكم تشوفوا، ها هو هذا. هذه هي التشخشوخه تاع السندس. نمشيو نشوفوا عاود اسمها مشيت عملنا صالة زعما راه تغسل المواعن، dommage كملت. شوفوا كي كتغسل المواعن، يبغيو هما جبتها من الكوشة، يشوفوني هكا نبغي نغسل المواعن وكاع يبغيو. واو ايوا انا ما نبغيش ندير هاد les vlogs هكا تاع نغسل الطباصه الحيطان. شوفي la sauce راكي مرمتي مزيان، جات كوزينه تاع حانوت ما جاتش تاع الدار. علاش تاع الدار؟ علاش يعيطوا لها الكوزينة؟ هاي يطيبوا فيها من غزلان. برك هاي ما تكرمسي عليا. صح ورينا كيفاش تقصيه. ايوا شفتوا ما دايرهش الذهب على باطل. ندير كيما هكا، ندير لكم بزاف السجوك، وما تبغي السجوك ياك؟ جبته لكم تاع البقرة السجوك. معليش normal. انا غير العريضة لختها normal. انا ماشي عريضة. غزلان هاي دي شتي ما بغاش يتقص، خايفة ندخلها في يدك. نظرات. عينتك انا عينتك. لا هذا الاخر مع الفار كلشي قصناه. مزيان راه عاد في صوالحه. عاد في صوالحه. صحة غزلان. اش بك؟ واش كاين؟ واش نعاود نسيت؟ واش نعاود نسخر الكارفور كاع حفظوني واسم. سيدتي اوانيتي جلستي تما. غزلان واش بك؟ شحال كتوزن؟ 50. ياك انتي ما تبغيش تنافيق. 60. ما تبغيش الكذوب. 65 والله ما نزيد لك عليها، هذا هو 65. غزلان عندكم 65. صح عندك الشجاعة. عندي ميزان هنايا توزني راسك. نوزن. تعرفوا شحال راني متوحشه المركز البنات، خاطر المركز. يلا المركز. وسمتي لك عاد كي جيتي غزلان وسم. ولي نقول ولي انا هضرت قلت غير اي على المركز، ما في خاطري ما زعما كيفاش هذه اي زعما كيفاش هذه. المهم قلي هذاك السجوك تاعك وسكتي كي تهضري بزاف. زين نهار اليوم. عاود لصقاتك. لصقتني. هي ما قارينا صول شحال بنينه. غزلان راسم خاصك انتي ندير لك نهار وطيبيهم. انا نطيب بصح ماشي هذا، نطيب الباستا. عرفني من الباستا تاعك. انا شو كندوقي الباستا تاعي. صح انا ديري لنا حاجة اخرى غير الباستا، ديري لنا باستا و plat. ندير لكم plat gratin. ديري تعرف ديري كشكش. كيكيش كشكيش كشكش كشكش. نزيد لكم السجوك ياك؟ نزيد لكم احنا بزاف. احنا بزاف، احنا امه على بالكم. احنا بزاف. ça y est؟ هيا c'est bon. زيدي لكم. ها هادي سندس وماما راهم ياكلوا. صحتكم. شوفي ها هادو حار. هاي دارتنا تكشوكه، هاي اللي دارتنا السجوك بالبيض. السجوك بالبيض والفرماج. وها هو دا ال salade، وها هو دا ال pâté، وها هو داك كيسمو يا ربي سيميد. هاي ها هادي. حبوا بصحتك سندس. صحتكم نتوما ثاني. يسلمك. شهيتكم في الجنة. خلي لي حقي ما تطيحيش عليه بوحدك. هيا حبوباتي خليكم نمشي ناكل ومن بعد تلاقاو. درت المونتاج اليوم راني منرفيه، درت المونتاج ولقيت غزلان هضره فيا. قلتش غادي نكملها كيما هكا، لا غادي دروك نكمل لكم الفيديو باش تعرفوا حقيقة غزلان. قولي لهم واش مصرفات، هو حلي قالت لهم لا انا نمشي نصرف لها هي واللي عجبها العجب. جابت لي صحة هاد القهوة، هذا اللي من اللي مشات جابته معاكم، وري لها اللي من الاول اللي جابته لي، اللي من الاول هذا هو. اخواتاتي يقولوا لي هذه منظرينه ولا ليم؟ شوفي كيف راها متخبيه، شوفوا كيف راها متخبيه، شوفوا فين راها متخبيه هكا التشكيلة. استناي حلي هذه ليم ولا ماندرينه؟ انا وحسبتها ليمه ماشي غير هي. لا ها واه نيشان. شميتي ريحه الماندرين؟ ريحه اللتشين. شميتي؟ ها الماندرين، ها ماندرينه. على بها قلت لها هذا ماشي ليم، على بها وليت زبطت لها ماشي تشكيلي. حلي ناكلوها ماندرين، هذا ماندرين. مشات اخواتاتي ما تفرقش باش غزلان ما تزبطوهاش تمشي تشري، ما تفرقش بين الليم والماندرين. غزلان عندنا هذه بالجزائر الليمه صاير هذا الماندرين عندنا قدن هكا، وكاين خضر كيف هكا، هذا ماندرين صغير بصح ما عندناش هذاك الطومسو غزلان. هذاك الليم خضر غزلان شوفي هذا يقول لهم انا هو الليم، هذا وكان جاي يهضر يقول لك انا هو الليم. كاين اللي يجي صفر كاين اللي يجي خضر. استني شكيتي مني دوك تشوفي. شوفوا شحال جابت لي، تلت ماندرينات، واحدة لماما واحدة ليا واحدة ليها. حتى الليم هذاك ما غنجيبو غير زوج، قالت لي زيدي ثلاثة. انت ثاني مشاركة في الجريمة. انا شاركه معاها. قلت لهم قلت لها جيبي لي غزلان، غادي نزيد لكم واحد المعلومة. قلت لها جيبي لي الفلفل الصغير باش نديرها. حتى هي جاب خاطري، انا جاب خاطري، جابت لي الفلفل قد الدنيا الصغير اللي درناه. قلت لك جيبي لي الصغير الخضر والاحمر، جاب خاطري ما نجيبوش. صح باش تشوفوا المصروف تاع غزلان كي داير. خلي هذا هنايا نزيدو نكمل لكم. واسم جابت لي الباذنجان فوق كليتها، الباذنجان فوق كليتها غزلان. يا حمارة حمارة حمارة، ماما جاب خاطرها بغات تطيبو. لا تي شريتي لي، تي شريتي الباذنجان. شوفوا جابت لي زوج، شوفوا جابت لي زوج باذنجانات، باذنجان jamais ولا كليته، jamais ولا كليته. انا نكرهها ماما جاب خاطرها. بصح تعرفي وين كليته؟ يا ويلي يا ويلي، عمرها كنت وحمي جاب خاطرها. درتها مع تركي وانا الاخبر. وحين نقول لك باذنجان تعرفي وين كليناه؟ كي مشينا للعرس مع la purée كانوا دايرين فيها باذنجان، شتيها دقتيها. المهم انا هذا ما نوتيليزيش الصباح وما ناكلهاش الصباح ابدا. زيدوا واسم شرات لي الطماطيش الاول، جابته لي مفرفر كيما هكا الطماطيش، ما قبضه في راسها غزلان. ايوا غزلان بوردسه. كيفاش ماندرينتك اللي هي عندك الليمتيه اللي تسميها ليم؟ بصحتك عمري. سلمك. ايوا دوقي هذه راها ليها. انت الاولى اللي غادي تاكلي ماندرينه في العالم. الماندرينه 25 جوج. عمرك كي تهضري؟ نهضر في التليفون ما تخلونيش، خصوصية تاعي. وحين نقول لك هذه انت الاولى في العالم غادي تاكلي ماندرينه. مع من راني نهضر انايا؟ قلت لك انت الاولى اللي غادي تاكلي الماندرين في العالم. حتى الماندرين عاد كيخرج انت شريتيه لنا، باينة شريتيها مش عارفه شحال شريتيها، هذه اكثر من الليم، 3 حبات هذه. وخدتيني باينة، وخدتيني وخده حصلتيها لي هنا. حبوباتي هذا هو المصروف اللي جابته ولقيتها. والله لا كي كنت ندير المونتاج لقا قالت لك راني كرهتها، ما قال كرهتها، دات التليفون وهربت. هذا هو اللي ملي قلت لها ماندرين. نقول لكم تهلاو في رواحكم. تبقاو على خير.